هيبقى زي بابا وبنات كتير هتجري وراه والناس هتبقى دي حباه وهيبقى شيك ونزاهة لو بيتها تشبه لبمتها الناس تخمس لو شافتها علشان براءتها وحلاوتها ويقولوا يا محلاها بمزاجه وقوه وتعصبوه على راحته مهما يعمل سموه ده حبيبي طبعا يس اي دو يعمل اللي على كيفه لو ضحك الدنيا بتنور ومعاه يلا نتصور لو يزعل الدنيا تتدمر وبنضطر نهدوه